عشان عندي ابني بالحيل شويتين تعبان وما صار يعني كويس الا لما جت هاي الطبية هذه، واستفدت عليها كثير والله. يعني تحسن كثير وما عاد اروح على حدا، ونتمنى انه ان شاء الله يرجعون، لانه من قبل راس وش تريد ويعاينونك على السوى، ويعني بطولة بال وما ينطونك اي نتيجة انه روح روح من هنا او شيء، لا معاملتهم كثير كويسة، ونتمنى انها ترجع لانه هاي الطبية هاي استفدينا عليها كثير. كانت تجينا العيادة المتنقلة، دواء أطفال كثير تساعدهم، دواء مجانا كثير دير بالها على الأطفال، ما لنا قدرة يعني كانت تساعدنا هنا. مراقبة إيكو حمل، يا ريت لها فترة قاطعتنا أنكم ترجعونا وتساعدونا عليها على ترجيعها، يا ريت.